هذول منتجات يمنية، واليوم أنا وأخي عيسى بنجربهم مع بعض. جاهز عيسى؟ جاهز. أنا أتوقع إني جاهز، ونقيم كلهم من 10 عشان نشوف في النهاية إيش أحسن منتج يمني. وهنبدأ ب قوة جبل. الصراحة مرة أحب الشعب اليمني، أنا عندي أصحاب كثير من اليمن، وإن شاء الله في المستقبل هزور اليمن. بس خلينا نجرب أول منتج اللي هو زي ما قلت قوة جبل. إيش رأيك شكليا؟ كأنه زي 7 أب. أيوه كأنه 7 أب. لأنه أحمر. قصدك أخضر. لأن هذا مشروب طاقة ولا إيش؟ اسم قوي، قوة جبل. قوة جبل. بسم الله. كأنه 7 أب من جد. كيف؟ 7 أب صح؟ 7 أب بس. تقريبا 7 أب. بس عجبني الصراحة، يعني ما حسيت بالقوة من قوة جبل، ما حسيت بالجبل كمان. بس لو نقيمها من 10 قلنا 7 أب، فنقيمها ب7. 7 هذا 7 أب 7. وأنا صراحة ما أعرف إيش المنتجات اللي عندنا. صاحبي تركي جاب لي كل الأشياء، فشكرا يا تركي. بس لو أنا جبت أي شيء غلط وما عرفت أي شيء أو أكلت شيء غلط بالله قولوا لي تحت، عشان صراحة أبغى أتعلم. وخلينا نجرب المنتج الثاني. عندنا جامبو المغامر وعندنا طرزان. ايش الفرق بينهم؟ عشان هذا كأنه طرزان وهذا طرزان كمان. ايش الفرق؟ دول متنافسين مع بعض ولا ايش؟ اتوقع انه شكله زيي صح؟ هذا تقريبا كأنه عيسى. احس ان هذا الاصلي وهذا تقليدي، كأنه هذا قلد. ممكن انا غلط. ايوه الاصلي شوف زي ما قلت. انت قد اكلت ذا؟ في الحارة يا اخي، كل يوم في الحارة ناكل هذا. انت ولد حارة اكثر مني شكلك. فبنجرب ونقول مين الاحسن. 3 2 1. ايوه شوف كأنهم نفس الشيء. طيب هنشوف. اقول لك ايش؟ اتوقع انه هذا احسن من الاصلي، طعم اقوى. فهذا بقيمه 6، احس 6. هذا انا كمان بقيمه 6، بس بقيم جامبو المغامر الصراحة 8. هذا 8 وهذا 6. انت معايا؟ انا معك. ما هاكل كثير، عندنا اكلات كثير. بنجرب دلسي كولا. انا سمعت ان هذا احسن من بيكولا واحسن من بيبسي كمان. يلا نجرب. بسم الله. واو، هذا كأنه تعرف لما تروح البقالة وتشتري كذا الحلوية كأنه بطعم الكولا، هذا كأنه الحلا الصغير بس تشربه. صح. يعني أكثر كولا أنا شربته عندي طعم الكولا، فاهم؟ احسن من بيكولا. في رأيي هذا أحسن من بيبسي يا أخي. بس السؤال اللي عندي يا أخي، ليش الأشياء ذولي ما تلاقيهم في بقالة عادية؟ أنا أبغى ده في البقالة عندي هنا. بس التقييم 9.5. نهدى شوي، ممكن يكون في أشياء أحسن. صح. فنقيمها 9 من 10. فإلى الآن هذا هو الفائز، بس هنشوف. أوكي إلى الآن يا عيسى كل شيء سهل، كل شيء كذا عادي، بس هخليك تجرب شيء في رأيي مرة غريب. هنشوف. هذا اللي هو الصراحة ما أدري، البقري حليب بدهن نباتي. حليب في كيس. أنا خايف شوية. صنع في اليمن. نحتاج نتعلم النشيد الوطني اليمني عشان نقول مصنوع في اليمن. اوه نو. اوكي اشرب اول. بسم الله. اوكي احسه عادي. كم تبغى تقيمها؟ 3.5. نخليها 4 لعيون الشعب اليمني. نحتاج منديل يا اخي. شوف خربنا الطاولة حقنا، لازم ننظف سريع ونجرب المنتج اللي بعده. ابو ولد، بس مو الابو ولد العادي، ابو ولد كأنه اوريو. هذا يشبه كأنه اخونا، هو الاخ الثالث، انا وانت وابو ولد في النص بيننا. بشوف بسكوت ابو ولد العادي هنجربه ان شاء الله، بس هذا اول مرة اشوفه، احسه غريب ما ادري. خلينا نشوف. واحد لك واحد لي. بسم الله. غريب. هذا احسن من اوريو. في حليب. اوه نو. يبغانا نشرب مع حليب. ايوه. اديني الحليب. عندك الحليب. بسم الله. بسكوت ابو ولد الاوريو هنقيمها 8 من 10. اوكي، فالشيء اللي نجربه الحين اتوقع عيسى انه ما هيعجبك. شراب الزنجبيل، نفس الشركة، وهذا الى الان الفائز. لا ننسى قيمناه 9. في بريطانيا عندنا شيء اسمه جنجبية اللي هو شراب بزنجبيل كمان، فممكن هيكون زيه ما ادري. بسم الله. يعني الريحة الزنجبيل قوي مرة.
دلسي الى الان الفائز، بس هقول لك شيء، هذا مستحيل يفوز. هذا انا هقيمه 3 من 10. انا معاك. تحس كانه كذا صحي. لو انت تحب زنجبيل حيعجبك 100 يعني حيعجبك بزياده، بس انا عن نفسي ما احب زنجبيل، ايوه هنقيمها 3. اوكي عيسى، هذا ما عجبك، بس اللي هجيبه الحين اكيد ما حيعجب. لو هذا يعجبك انت مو اخويا زبد، وهو ايش هذا؟ الصراحه ما ادري. هذا السمك وما ادري تركي يبغانا نموت ولا شيء. قبل ما تاكله ابغاك تشم الريحه. اوه نو، كأنه لما تشمه كأنه يعطيك كذا كف على وجهك على طول من الريحة. في العيون، السمك، أيوة. كل شيء. هذا كيف تاكله اصلا؟ شم. اوه نو. شوف انا من جد هذا ما ابغى اكله، بس هاكله بس عشانكم. فلو انتم قاعدين تستمتعوا الى الان، بالله اعطوا الفيديو لايك بليز. خذ يا عيسى. لا تاكلني، كاننا قاعدين نسوي شيء غلط. بالله قولوا لي تحت كيف دا ينأكل اصلا. يلا ناكله مع بعض. بسم الله. اوه نو. 0 من 10. خلاص الفيديو خلص. هذا ايش هو؟ هذا مستحيل ينأكل. شوف عندي بسة. في شيء نبغى نجربه. سكاوت قولي السلام عليكم، وبنشوف لو هي تبغى تجرب السمك. لو السمك ما عجب البسة كيف هتاكله انت؟ مستحيل يا اخي. اوكي هذا كان صعب علينا شوية، فححاول اختار شيء شكله كذا كويس. تي شوب بوربن كريم. هذا كأنه من بريطانيا. تي شوب بوربن كريم، هذا الشيء لما تروح البقالة في بريطانيا تلاقي زيه بالضبط. عشان البريطانيين لو ما كنتوا تعرفوا هم مرة يحب البسكوت. كل ليل جدتي تجلس في الكرسي حقها، تجيب شاي بحليب وتجيب بسكوت. فممكن لو هذا يعجبنا اوديها عند جدتي في بريطانيا. بسم الله. 5 من 10 يعني حطه في النص بالضبط. اللي بعده هنجربه هذا ديكو عصير المانجو الطبيعي. احبه مانجو. ايوه انا احب المانجا. المانجا ممكن اكثر فاكهة احبه. بسم الله. اوه لذيذ، جربه. عجبني، بس السؤال هل هو احسن من دلسي كولا؟ ما اتوقع. ممكن. دلسي كولا اللي احنا قيمناه 9. هذا 8 ونص. طيب احس اننا اكلنا حلا كثير، فهنجرب شيء مختلف. انيس جامبو بافت كورن. ما احب البطاطس مع الجبن. انا احب الصراحة. شكله زي تشيتو. يلا نجرب. بسم الله. اوكي عجبني. عشانك ما تحب البطاطس بالجبن ما هيعجبك. كأنه ما في نكهة جبن كثير. انا اعطيه كمان ممكن 6 من 10. بس لو نحطه جنب ترزان احسن. والحين عندي شيء واضح انه تركي جاب لي اياه، اللي هو مويه، بس مويه يمني. مويه يمني. لازم جيب مويه عادي من بيت. ايوه ونشوف لو تعرف الفرق. اوكي خلينا نحط عشان يكون نفس الشيء. ايوه خلاص. طيب غمض عينك. اوكي افتح، وابغاك تقول لي ايش المويه العادي وايش المويه اليمني. شوي زي زمزم لأنه شوي ثقيل. زي زمزم. احس انه كله في مخنا. هذا ابرد شويه، فهم مويه في النهايه. مويه ما تقدر تعيش بدون مويه. فايوه المويه اليمني هنعطيه 7. يلا نجرب اللي بعده. طيب الحين بنجرب شيء تركي قال انه احسن من دلسي كولا. تركي جابني دلسي كولا وجاب لي دلسي رمان، وقال لي ان دلسي رمان احسن من دلسي كولا. فهنشوف الحين. ايش اسمه هذا اللون؟ أحمر. ازرق. بسم الله. تركي زي فيمتو. زي تعرف شاني كأنه شاني بالضبط. شاني. أحسن من الكولا. أنا أعطيها 8. هذا نقيمه 8 من 10 تقريبا. شوف لما رحنا للمحل اليمني أنا سألت إيش أشهر منتج يمني في اليمن كله، فقال لي شيء واحد، شيء أنت تعرفه أكيد، بسكوت أبو ولد. بسكوت أبو ولد العادي. أحس لو أنت ساكن في بلد عربي مستحيل إنك ما جربت بسكوت أبو ولد. والصراحة ما كنت أعرف إنه منتج يمني أصلاً، كنت أحس إنه ممكن سعودي أو من برا. بس بسكوت أبو ولد كأنه الأوريو أحسن، بس هذا أشهر. فلو أعطينا الأوريو 8 أنا هعطيها 7. عجبني الصراحة، مرة حلو. تقدر تاكل هذا كامل بسهولة كمان. في الحين عيسى أنا جبت لك ملعقة. ليش؟ عشان الحين أنت بتاكل شيء مرة غريب، ولو هذا يعجبنا والله ما أدري. أنا ما قد جربته، بنشوف. هذا
وات؟ هذا هو جبن بس اوه نو، في له كذا مويه جوا. هذا شكله مره غريب. شوف انا لست جاهز. شم كمان. ممكن ممكن اسوأ من السمك. يا الله ايش ذا؟ ابغى اكل من النص. عندنا شويه. 3 2 1 جو. اوه نو اوه نو. مو ممكن اكل هذا. في ملح مره كثير. لازم قوة جبل. قوة جبل ودلسي نحتاج. هذا نعطيه -1,000,000. هذا ما كان في الثلاجة، فممكن اننا اكلناه غلط. عشان الصراحة كل المنتجات اليمنية كان حلو، بس هذا مو حلو والسمك مو حلو. كأننا قاعدين نسوي شيء غلط. بالله قولوا لي تحت عشان انا ماني فاهم اي شيء. بس هذا هنعطيه -100. نحتاج شيء مرة حلو الحين. عندنا 2 شوكولاتة. عندنا سندبند وعندنا كمان يمالي ويفا. بسم الله الله اكبر. هذا كويس. هذا لذيذ. هذا ممكن احسن شيء اكلناه. هذا عادي. هذا انا اقيمه 5 من 10. احطه في النص زي هذا البسكوت تي بسكوت. هذا ممكن احسن شيء، بس ما ابغى اقيمه الحين. هنجرب البقيه ونقيم ده في النهايه عشان نشوف لو هو الفايز، عشان ممكن نقول في النهايه. الحين عندنا حليب بنكهه الموز. بسم الله. وهذا اقيمها 6. لا انا احب هذا. انا احب هذا كوكتيل. انا احب هذا موز. هذا تقيمها كم؟ 8. 8. انا 6 انت 8. هنقيمها في النص 7 من 10. جربنا قوة جبل، بس الحين بنجرب قوة اعصار. ايش الاسامي القوية ذا؟ قوة اعصار وقوة جبل. نفس الشيء. جرب. نفس الشيء بالضبط. هذا قيمنا 8، بس هذا نفس التقييم عشانه نفس الشيء. ايش اشهر هذا ولا هذا؟ طب الحين بقي لنا بس 4 منتجات بسكوت تي شوب. ممكن هذا نوديها عند الجدة 6 من 10. لو كان عندك كذا شاي جنبك هيكون مرة لذيذ، بس لحاله 6 من 10. الحين عندنا مشروبين فواكه. يماني شراب المانجا، عصير راني. في إيرلندا عندنا مشروب مرة مشهور، ويعني لما تروح إيرلندا لازم تجربه، اسمه كلاب أورنج. أحس إنه هيكون قريب عشان برتقال مع كذا الحبوب بسم الله. حلو والله. اتوقع انه احسن من ديكو. وهذا 8.5. يا الله. هنقيم بين ذا وذا وذا. سندباد دلسي كولا. وعندنا كمان المشروب اليمني المانجا. نبدأ من اليمين. اوكي. حلو. وهذا اخر واحد سندباد. حلو. حعد لين 3 وهنختار ايش احسن منتج يمني. 1 2 3. ايوه. السندباد فاز. هذا هو احسن منتج يمني. هنعطيه 10 من 10. طيب شكرا يا شباب، ان شاء الله استمتعتم بالفيديو. انا استمتعت مرة. هذا نهاية الفيديو. لو عجبكم الفيديو اعطوا الفيديو لايك، ولا تنسوا تشتركوا في القناة. هذا كان منتجات اليمنية. لو تبغانا نجرب اي منتجات تانية قولوا لي تحت. بس نعم، هذه النهاية. عيسى as always. يلا تفضل.